بعد تتويج شاق ومستحق للمنتخب الوطني بكأس العرب بقطر 2021، فرحة عارمة وهستيرية بالشوارع الجزائرية عموما والتموشنتية خصوصا، ليلة رائعة تاريخية ببني صاف عين تموشنت. الجزائر لا مع ماضي، سيف مرصع جوهر ماضي، واللي في درب العزة ماضي لا قليل مع الإحسان. بيضة تتنوع بالوان، ضوي شاشع في الأكوان، يا الجزائر فيك الخير، حسنك شايع في الأوطان. بالجزائر لا مع حاضر، جودي رحب باللي حاضر، عند البادي وعند الحاضر، عن عادات الخير تبان. بيضة تتنوع بالوان، ضوي شاشع في الأكوان، يا الجزائر فيك الخير، حسنك شايع في الأوطان.